لذاذ بزاف، غير جربوهم. وكيف ديما كنتسنى التطبيقات ديالكم، والا بغيتو شي وصفه اخرى خليوها ليا في التعاليق باش نبارطاجيها معكم. اول حاجة كناخذ bol كندير فيه نص كيلو ديال السميده رقيقه، جوج المعالق كبار دقيق ابيض، هنا درت sachet ديال الخماره، قبيصه ديال الملح، نص معلقه صغيرة خميره ديال العجن. وانا عزيز عليا ندير شوية ديال سنيده، شوية ديال العسل باش كيجيو هكا محمرين. درت نصف كاس ما بين زيتون وزيت نباتيه، وهكا بسبستو مزيان. من بعد كندير عليهم جوج كيسان ديال الماء دافي، جوج كيسان ونصف ديال الماء دافي. صافي، كنحاولوا هكا غير نجمعوا الخليط، ما كندلكوها ما حتى شي حاجه، نخليوها تستراح على ما نوجد معكم الحشوه اللي غندير لداخل. درت هنايا جبن كيري مع واحد tapenade ديال الزيتون اسود. انا عندي هذه جاهزه، الا عندكم غير زيتون هكايا عادي قطعوه، زيدوا معاه شوية ديال الزعتر، زيتون اسود، زيت زيتون، شوية ديال الملحة باش كيجيكم هكا منسم. من بعد كناخذ هكايا الحرشه ديالي، كناخذ واحد الكميه، كندير الحشوه الوسط وكنبدا نسد بها بهذه الطريقه. من بعد كنرش عليها ضروري سميده رقيقه باش ما تلصقش ليكم وتجيكم ساهله. صافي، كناخذ.